خديجه، لاباس؟ لاباس الحمد لله. عمي البوبي، اخبارك؟ الله يحفظك بنتي. سمعنا les audios اللي صيفطت على اساس ان عبد الغني قال لك شي تصاور ماشي هما هادوك، وكيفاش؟ عاودي لنا. وحنا السي عبد الغني، الا كنتي كتسمعنا طلع بري نفسك، ما كاينش مشكل، حنا نستقبلوك. الا كانت تكذب عليك ولا زايدة عليك شي هضره راه نقدروا نواجهوكم، ما كاينش مشكل. تفضلي يا لاله خديجه. ايوا مرحبا عمي البوبي. انا دويت مع ديك السيد، قال لي صيفطي لي تصويرتك ديال باش نشوفك زعما كاينه زاده. صيفط التصويره ديالي، قال لي بغيت التصويره واقفه. صيفط التصويره واقفة بالحجاب، قال لي لا، انا بغيتك تحيدي الحجاب. ديال الدار. كدير الحجاب. تحيدي الحجاب وتحيدي داك الشيء المستور، تلبسي شوية ديال الثوب. قال لك خاصو بيجاما ديال الدار، صوري وصيفطيها ليا. وصيفطت ليا، ما عرفتش واش الوالدة ديالو ولا غير audio موصفه زعما كاينه ولا شي حاجه. المهم قالت لي بنتي حتى حنا عندنا بنات ومن حقك تصيفطي لينا تصويره تكوني واقفة ولا لابسه بيجاما وتكوني واقفة بالجنب باش نشوفك، حتى حنا راه قالت لي حتى حنا عندنا عائلة وكذا. هذيك قلت لها لا خالتي سمحي لي. هادي دابا قال لك ماما، هو قالها لك؟ هذا قال لي الوالدة ديالي. قلت لها لا خالتي سمحي لي ما نقدرش، قلت لها انا كنلبس الحجاب، ما يمكنش ليا نصيفط لكم شي تصويره اللي انايا ما لابساش فيها الحجاب ديالي. وبس ساليتوها؟ صافي قلت له خويا الله يسهل عليك، وبلوكيتو من الواتساب ورجعتونا عليا قبيلاتي وقال لي لا راه الوالدة ديالي بغات تهضر معاك وانت تسرعتي وكذا وهذيك. قلت له لا خويا ما يمكنش، قلت له انايا راه ماشي غادي نعرف انا ولا واحد القزره ولا هذيك. قلت له واحد الانسان انا معقول غادي نهضر معاك، غادي تهضر معاها، غادي تشوفها، غادي تجي للدار مرحبا بك. اما باش تقولي صيفط لي تصويرتك اولا وريني هذه ولا وريني هذه راه من المستحيل. نتمنى السي عبد الغني تعيط لنا، نتمنى والله الا كنتمناك تعيط لنا ان شاء الله باذن الله. الا لقينا ما نصلحوا نصلحوا، لقينا ما نفرقوا حنا ما كنفرقوش، ولكن الا ما تفاهمتوش. وحاجه وحده السي عبد الغني ولا اي واحد، فاش يكون شي واحد عنده الحجاب وملتزم به ما كيمكنلوش يبين حتى ديك الكعاب د رجليه، القدام ديال رجليه ما كيبينهمش كاع، سوا ليك سوا لماماك سوا كان عليك اللي دير. المحمدية قريبه القنيطره، تهز الوالدة وقول لهم احنا جايين نفطروا، هما sûrement غادي يرحبوا بكم. شوفها مباشره، غادي تكون لابسه حوايج الدار بطبيعة الحال، يعني تكون هي بالبيجامه ديالها، ولكن كيفاش غتدخل انت والبراني غادي تلبس شي حاجة مغطيه. اللي ملتزم بشي حاجة راه كيلتزم بها في التصاور ولا في الواقع ولا في المواقع. من الاحسن بلا هاد القضية ديال نشوفوك ما تشوفوك، ماماك بغات تشوفها، ولكن كانت تجي معاك للدار وشوفوها مباشره، غدا جاية وموجده لكم الشهيوات بيديها وطليق، واش تشوفوها واش لايقة للدار ولا ما لايقة، واش كتحشم واش ما كتحشمش، واش كطير واش كتنزل، تشوفوا ديك الشيء احسن من التصاور، فهمتي؟ احسن من التصاور. يعني مادام هي زعمات وصيفطاتك صويره اصلا راه déjà pas mal. نتمناو اخويا عبد الغني تعيط لنا، الله يستر عليك، ونشوفوا هذا الشيء شنو فيه. خديجة. نعم عمي العبوبي. الله يسخر لك بنتي، الله يسخر لك. امين يا رب، شكرا. انت مطلقه؟ لا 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 ما مطلقاش، مازال ما مزوجاش. صافي بنتي، الله يسخر لك، الله يسخر لك. امين يا رب، شكرا.